صباح الخير البنات، السلام عليكم. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى هذا الفيديو تلقاكم سانكسن كيف ما العادة مع فيديو جديد، بيت جديد، ماشي في داري. واش في داري فيها هاد الاضاءة هذه وفيها الشرجون؟ شوف. ايوا صافي، بغيت نصبح لكم هاد الصباح هذا. كان ماشي في دارنا وماشي في الخدمه. اليوم repos، اليوم الجمعه، جمعه ديال الكسكسو، repos. ايوا صافي، اليوم عندنا repos. نحط التليفون باش ما يعيريش يدي هكا. صافي، كانت حالتي حداكم. اليوم فيديو في واحد الدار جيت نبريكول فيها، واخا اليوم عندي repos. كنمشي مرة مرة، كنمشي عندها كنخدم. ايوا صافي، اليوم الجمعة جيت نصور معكم غير partie ديال الكوزينة، ما نصورش partie برا. دارها ما قبضت الاذن ديالها وداكشي، وصافي نصور غير الكوزينة وداكشي اللي غادي ندير اليوم. غادي نغسل الماعن، ها الكوزينة. صافي، غنغسل هاد الماعن هادو وغنديرهم حنايا. صافي، غنمسح هاد البوطه. صافي، الدار هي على برا. صافي، شوفوا هذا الفخيخ. نزلك نحلك الباب باش تهرب، هذا حليت الباب باش تهرب. ايوا صافي البنات، انا nettoyer هاد الكوزينة ونغسل الماعن وندير داكشي. عارفين اللي الحداكه ديال مونيا. انا غندير الفرن بعدا، غندير له هاد الو الو، غندير البوطه، عندنا رشه هكا. صافي، اشنو كيخنق؟ ما تيخنق. غنديرو وغادي نخليه نشوف نشربو. كوزينة هي اخر وحده، كوزينة هي اخر حاجة. صافي، صافي البنات، غنغسل الماعن ونسالي وانا معكم. كنبانش بزاف. خصني ندير هكا، خصني ندير هكا. تليفون شتو ديال العواز، العواز اللي معايا هكا. شي دابا تنباني هادشي كيخلق هاد الدواء. الو الو. صافي، غادي نمشي نغسل الماعن وغادي نمشي الدنيا. الا بقات شي حاجة غادي نديرها كاين في partie ديال الكوزينة، si ما نخرجش لبرا. ايوا صافي، هانتوما معايا، نغسل الماعن ونجمع الكوزينة ونطبيها ونرجع معكم. دابا البنات، انا غسلت الماعن، دابا كنجرات البوطه بلاصتها. دابا شي فركه وهكا. والله مقدر ما كنحشمش زعما شحال شي وحده خدامه ولا شي حاجة بحال دار، حيت بحال دارنا زعما كتعامل معاك مزيان المعاملة سير فين ما خدمتو. حتى الا كانت المعاملة زوينة، ما كانت الاحتقار، ما كانت كيهينوك داكشي، ما تكونش بحال دارك وما غاديش تقبل تجلسي فيها. ايوا تنقول لكم، هادو هما اللي عندهم ولاد وهادو هما اللي عندهم يديهم بوحديتها، ما كاينش اللي يعاونهم، ما كاينش اللي يدي بيديهم. صافي، دابا كنقول لكم لو كنشارك معكم اليوميات ديالي، يا بداري يا بدار عباد الله بلا اذن. دابا نطلع نسحب الو. ايوا صافي، حتى هي ماشي شي وحده لاباس عليها ولا شي حاجة، بنادم على قد حالو، حتى هي خدامه. الله يحسن العوان، شي كيعاون شي في هاد الدنيا، شي كيعاون شي، ما كاينش اللي يقول لك هذا احسن من هذا ولا هذا داير على هذا. هذا كنا بحال بحال، غير كل واحد وكي جاتو الدقة. صافي البنات، غنمسح هاد البوطه وغنمسح داك الحيوط ديالها ونرجعها ونسيخ الكوزينة وعاد انا معكم. بغيت غير نبقى نبان معكم مرة مرة، حيت لا يوتلا ما نبقاش نبان. ما نبانش، راه ما يمكنش. عرفتوا حق الله راه باقي ما نستافدوا والو من هاد اليوتيوب، ولكن نعاود واحد الحاجه، حق الله الا ولفنا نصوروا ونلوحوا، ولفنا نتفرجوا في عباد الله، ولفنا بزاف ديال الحاجات وصافي. هادشي اللي بغيت نقول لكم. ايوا اللي شافت الفيديو يبارطاجي طلب واحد اللي كنقول لكم بارطاجي ولا لا بارطاجيو الفيديو، بارطاجيو القناة ديالي مع احبابكم وصحابكم واللي كتعرفوا واللي ما كتعرفوش. صافي بارطاجيو، شنو غتخسروا الا بارطاجيتو القناة ديالي؟ ما تخسروا والو. please بارطاجيو وعاونونا، عاونونا في المشاهدة وفي اللايكات. هاد اللي نقول لكم، كل ما بارطاجيتو الفيديوهات والقناة كل ما طلعت، كل ما كبرات، كل ما كنتخلصوا منها ونتعاونوا بها. وحق الله يا البنات، ها انتم بحال دابا اليوم repos، بنادم كيمشي كيرتاح كينعس كيشبع نعاس. انا المشكل ديالها هو النعاس. عرفت انا جا مع واحد النعاس ما نقولكمش فخنشه، خصني فوقاس نقسمو. سبعة نعاس وسبعة صراحة سبعة بزاف ديال الحاجات. رغم من داكشي كنقاوم وكنوض وكنطيح كنوض وكنطيح، ولكن اللي معاه ربي، اللي معاه ربي عمرو ما يخيب، عمرو ما يحتاج حتى شي حاجة. ولكن ولا بد نحتاجو، راه ما عرف شنو كيحتاج، كنكونوا لاباس عليهم وكنكونوا محتاجين واحد الحاجة. صافي انا اختكم محتاجه، تعاونوا معايا، ديروا كان شي ساوكم، ما غاديش تعاونوا معايا ماديا ولا شي حاجة، عاونوا معايا معنويا، عاونوني تبارطاجيو الفيديوهات ديالي. صافي باش كنت انا القناة ديالي انا باش ندخل، عرفتوا وحق الله كنت دخل لي غير 2000 درهم في الشهر ولا 2500 درهم في الشهر، بارك الله ما باغية الملايين. شتي واخا هكاك ما باغياش الملايين، كنت دخل لي 2500 درهم ولا 2000 درهم في الشهر مع هاد الخدمة اللي كنخدم، وحق الله الا بارك ما نتعلقش، ما غاديش نتعلق فيه نتفلق. انا واحد الانسان ما كنتعلقش، كناكل على قدي وكنمشي على قدي وكنعيش على قدي، ما كنمشيش لشي حاجة اللي ما نقدرش عليها. وصافي هادشي ما كاين البنات، جميعات البوطه ونرجع معكم. صافي البنات، هانتوما ها هي البوطه مغسوله، غسلت من هنا، هذا اتي باقي هنايا، هذه السبيكه. شوفوا هنايا ال potager، الشبكة الماء اللي غسلت قبلاتها هما مسحتهم، مسحت الارض، مسحت هاد الدفوف هادو بجافيل، كندير جافيل في هذا، كندير جافيل في هذا وقبل هذا. صافي مسحت هاد البيبان كلهم بجافيل، مسحت هاد الباب هذا، مسحت الثلاجة. صافي دابا سيقت الكوزينة وني طويتها وساليتها. دابا بقى نخرج لبرا، حدي معاكم هنا، حدي معاكم هنا كيسمع. تما نخرج لبرا غنسيقها وغادي نحكها نديرها. الماكينة la machine دايرها كتصبن، صبنت الاولى وصبنت الثانية، دابا الثالثة. صافي غنحبس دابا التصبين، غنطلع نسيق المراح ونسيق البيوت والطوايطات، نحكم حاشاك وكلشي، ونطلع للسطح نوصل التصبين ونهبط شي حاجة في السطح. ايوا صافي هادشي دابا اللي معكم. وهذا هو ال repos. الناس كيجلسوا ال repos كيرتاحوا، وانا كنمشي كنقلب على تمارة. شوفوا الاطفال عندي، عباد الله، بغيت نمشي نقادهم. شوف اش فيهم يتقاد، شوف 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 شوف، ويلي على حاله. هذا باش تعرفوا الحداقه. شوف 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 الاطفال، غنمشي نديرو هذاك ال manucure وال pédicure. ويلي كنضحك معكم. صافي بنات، غنسالي وانا معكم ان شاء الله. صافي، السلام بنات، انا رجعت لكم بعد ما خليتكم. كنت لكم نمشي نسيق ونخمم، سيقت وجمعت الدنيا، وإلا لا درت الكيكه حدقه، درت الكيكه. درت الكيكه. هيا نزع عندي الخدمه، راهي عنده عادي يجي عندي. درت المسمنات، صافي. وانا دابا هنايا درت المقيله كتسخن، بغيت نحط التليفون نشوف نحطو وانا معكم. صافي البنات، انا درت الرغيفه هنايا كطيب، كنقلب بشوية باش يلاه تنفخ، حيت المقله سخنات بزاف. وصافي باش الله. صافي البنات، نبقى نطيب بوحده بوحده حيت هنايا كبير عندنا واخا. بس كتجبد الفيديو دايز ايوا ينقلب. دايز. ايوا هي نقلت، مشى للدار، ما قاقا غير ساعة، قام من 8 ل 10. ساعتين. من 8 10، 8 9، من 9 ل 10. ايوا صافي جا، قولي شكون اللي عنده الاضرابات في المدرسة، ويتبرعوا اضرابات، والله الا تبرعوا اضرابات. جات معاكم هكا، جات معاكم الاضراب، عجبكم الحال؟ مزيان، ديما نسالو، قريتو بكري وتوظفوا وتخرجوا كلشي. ايوا صافي البنات، انا معكم. شوف البنات، ها هو انا، شوف بلاتي، خليها بلاتي ندي معاهم الاخرى نعاود نزيد السادي زوج هذا الهزايه. ايوا صافي البنات، نكمل هادشي وانا معاكم. كيكة وشوفوا حادقه حادقه. سمعي معانا. اي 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 كيما نبدا خاصني الزيت، كندير ما نديرش فيها الزيت بزاف. ساعة هادي تقاست شوية. وانا بدخل الدجاج شوية الزيت باش ما تجيش ناشفة. حيت الزيت كيتعاون. واش البنات حتى ما يوجد وانا معكم. هانتوما البنات، شوفوا شي من ديال المونيا. ويلي كان غيضربني بالكرة. شوف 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 مرقين، يا سلام عليهم، حقيقة حادقة، والله إلا حادقة. وهي كيضحك عليا. صافي البنات، هانتوما ها هو الملوي اللي صايبت معاكم. ويلا لاو ها الكيكه، هانتوما غادي طيح، ها فتية وشيشه. وشاعله في المطبخ. صافي البنات، انا هاد الماعن فاش خدمت انا غادي نغسلهم. صافي، الدنيا باقا نقيه، البوطه بقات لي غير ديك المقله نحيدها. صافي، الدنيا باقا نقيه. الكراطه جبتها غير جففت، حيدت هاديك التفاتيت اللي كان. ايوا صافي هاد البنات، شوفوا على شميشه، شوفوا على شميشه كاينه. صافي البنات، هانتوما وجدت الصينيه، درت شوية د الكيكانه وشوية د الرغيف هنا، والطبق درتو في الفريغو. غيجيو وليداتها من المدرسه، غادي نحط لهم ال goûter وداكشي. ايوا صافي، غنحط لهم ال goûter وياكلو. ديك الساعة نشوف الا تعطلات غنمشي، جات بكري. الا تعطلات غنبقى معاهم، الا تعطلات غنمشي، جات بكري هي ديك نخلي لها وليداتها ونمشيو. ايوا صافي، حتى هو الروتين اليوم اللي درت. والله يا البنات تليفوني عمر، تبلوكا ليا. صافي، كان عندي لكم النهاية وكيتقطع. يلا البنات، الروتين اليوم هو تسالى. كنتمنى هذا الفيديو ينال اعجابكم. دابا لقيتو يلاه توضيت، غدوة نصلي العشاء، يتقبل منا ومنكم. ايوا صافي، نخليكم فيديو هنا. اللي باقي ما تابونا تابونا، ديروا لايكات وديروا شي كومونتات يكون بحالكم غزيولين متولين وشنو اخر، وبارطاجوا الفيديو ديالي وبارطاجوا القناة ديالي. الله يسهل عليكم ويحن عليكم، عاونوني باش نوصل لقدام، ماشي نبقى بلاصتي ولا نرجع للور. الله يسهل عليكم، وهادشي اللي كنتمنى منكم. Bye.